احنا شنو نقولوا للشعب المصري؟ الله يهديهم، الله يهديهم. حنا وكون جينا حنا الشعب الجزائري كون جينا حدا فلسطين ياك نقول لك حاجة، والله كون رانا حررناها. انا على بالي بلي حنا الشعب الجزائري شعب مريض، والله راه ما عنده في حاجة مريضه. انا اش غادي نقول لكم المصريين؟ الله يهديكم والله، الله يجيب لكم الهداية. واش رايك في الكوس تاعنا؟ est-ce que كان terrain ولا كان بالحجره والزرواطه؟ لا لا لا، حنا jamais نديروا العيب، حنا jamais. حنا نهار اللي جاو عندنا قايسناهم، حنا ما درنا والو. استقبال تاعنا شتا كي رايح استقبال vrai. الحمد لله. حنا jamais نربحوا العيب، حنا خاطينا العيب كاع، ما نربحوا لا عيب لا والو. بصح نقولوا الشعب المصري الله يهديكم، حنا رانا خوت. الا كنتم باغيين الاخوة ولا كنتم باغيين حاجة واحدة اخرى كيما تبغوا رانا معاكم، ان شاء الله كيما تبغوا.